قد ايه لك مش شايفتي؟ 15 سنة. شو طلعت عيطوا اخذين له كلوته ومابعين له اسنانه وكابينه قدام البيت. نحن صار لنا جمعتين عم نشتغل على هالقضية لحتى نفتش عليه، برمنا الدنيا. عن جد؟ هالقد مقهور عليه؟ كثير. حدا بيسحب سلاح على مرته وبنته بالبيت؟ من حقي. بنتي كانت وعدتني بعيد الأم، قالت لها تجيب لي هدية. ما بدي اياكي تبكي ميسا، الله يسامحك، كل واحد بياخذ ولد من امه. امك هلا برا وبيك هون، مع مين بتنقي تفلي؟ انت اكيدة؟ ولا خبروها. هوى الحرية، الاثنين 9:45 على LBCI وال LDC.